خدتها منك دي، ما خدتش منك فلوس، والله لو خدت منه فلوس. بس يا روح امك بقالي 7 ساعات ادور عليكم وتهربوا مني واخوك يجري وفي الاخر تعيطوا انت من الرئيس. كده كده الالماس هيجي، ذوق عبد هيجي. اهدى كده يا اسلام. بص يا ابني صلي عنك، يا تقول وديتها الماس وين يا بعت منه، لا اكتر ولا اقل. لو انت تقاطر لمك او تروح سليم. هو بيتكلم ليه كده؟ انا مش فاهم اللغه بتاعته يا عم. يقول لي والنبي انت عايز تحل في الالماس، انت خدت فلوسه يا عم. فلوس ايه يا راجل؟ مش عايز فلوس، عايز الالماس. بعته لمين؟ اعرفك انا بقول ايه يا روح امك؟ بيقول لك الالماس فين عشان تروح لامك. فكر يا ابن الناس انت وهو، قدامكم نص ساعه، لو ما قلتوش الماس وين اخلي اسلام يشوف شغله معاك. اتفضل سعادتك انت يا ريس. تمام. الالماس فين يا انت وهنا؟ يا ريس ما تسيبنيش لاسلام يا ريس، والله العظيم العم انت بترجع وزياده. الفلوس دي يا عمو. يا سيدي سعادتك انت وهنا هتقول الالماس فين يا انت وهو؟ بقول لك يا اسطى هتعمل ايه؟ احنا خرجنا بتخطيط يا اخويا، تمام؟ خلي بالك على نفسك، ويا ريت تطلع تستحمى وتروح على حالك، وبعد كده بقى عشان الناس دول دوراها عندي معانا، وانا عناها الاسلام، اسلام بيركعنا على الارض. طب على الحلال من ديني، انا يا بودة لا اجيب لك حقك. اسلام دوت يلا كنت بديله على وشه، وقسما بالله قبل ما اروح للراجل دوت، وقسما بالله يا ابني ما كانش في حد بيشوفه. امشي يا بودة روح على حالك وانا هرن عليك. يلا خلي بالك من نفسك يا بودة. انا كويس اللي انا لقيتك، انا نازل لك المساكن مخصوص يا ابني الجنيه بسبب اللي انا اخد منك 50 جنيه. قسما بالله يا اخويا انا رايح مشوار اركب مواصلات وعايز 50 جنيه منك، جاي منك ولا امشي؟